قاعدة بالشارع. ما انا مثلي مثلك. ما حقهم نوصل لهم للشركة، انا شو بدي؟ انا مثلي مثلك. كيف مثلي مثلك؟ ما خصني. مثلي مثلك. انت شو وظيفتك؟ انت شو وظيفتك؟ انا بدي اسالك شيء، انت شو وظيفتك هون؟ بدي اعرف شو وظيفتك. يا حبيبي ما خصني، انا الي مصالح. طب اذا ما خصك يا استاذ ليش عم بتجاوب حضرتك؟ مين يلي خصه؟ شو عم اعطينا حدا خصه. طب مين خصه؟ هو صاحب الشركة. مين هو صاحب الشركة؟ اعطينا اياه لنحكي معه. واحد ضايع علي، واحد ضايع عليه. الو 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 الو. اولادنا نايمين بالشارع بانطاليا. امبارح نيمونا على المطار. ها يلا. ما في طيارة، ما في طيارة، وغيرك جاي فيش طيارة. نحن ما في اوتيل. وصلوا لحين ناموا بالشارع، ناموا بالشارع.